السلام عليكم وأهلا بكم. معكم أحمد حمدي، وفي الدرس ده هنشرح إضافة موسيقى أو مؤثرات صوتية إلى الفيديو. طيب هنيجي عند تاني حاجة ممكن نضيفها وهي الأوديو، والبرنامج هنا جايب لنا إن إحنا ممكن نضيف أوديو موسيقى ساوند إفكت، يعني موسيقى على حسب ما إحنا عايزين، مثلا موسيقى رعب، دراسية، حماسية، أيا كان نوع الموسيقى اللي إحنا هنضيفها. بنبدأ نختار من هنا. لو جينا فتحنا الموسيقى كده هيدينا أنواع معينة ممكن نختار منها، وممكن نبحث عن اللي احنا عايزينه. طيب عندنا هنا برضو ساوند افكت زي مثلا صوت الورق، صوت قطة، صوت ضربة، صوت انتقالة، صوت حاجات كتير جدا. فده عبارة عن مؤثرات صوتية أنا بقدر أختار منها اللي أنا عايزه. برضو بيديني هنا حاجات للساوند افكت اقدر اختار منها اللي انا عايزه، كل ده من البرنامج نفسه. طيب هنا عندنا كوبي رايت، لو انا عايز يعني اعمل تشيك على حاجة، اشوف هي كوبي رايت ولا لا، يعني عليها كوبي رايت ولا لا، ليها مطالبة لحقوق الطبع والنشر ولا لا. ده في حالة ان انا جبتها من بره. بعد كده عندنا الاكستراكت اوديو، ودي بتحول الفيديو لصوت. يعني باجي هنا اجيب اي فيديو بالمنظر ده كده وبيحولهولي لصوت من غير ما انزله تحت وبعد كده افصل الفيديو من الصوت وهكذا. لا، انا بحطها هنا وبيبدأ يفصل لي الصوت من الفيديو ويخليهولي صوت بس، وبضيفه بالمنظر ده كده. بص، صوت بس ما فيهوش اي فيديو. طيب وده الساوند اللي بيبقى موجود في التيك توك لو انت منزله او حاجة زي كده. ودي حاجة اسمها البراند ميوزك، لما انت بتكون مشترك في الموقع وبتبدأ تحمل عليه حاجات فبتبدأ تظهر لك هنا بالمنظر ده. والبراند دي موجودة في الحاجات كلها، برضو بيكون على حسب انت حاطط ايه في الموقع. طيب نرجع تاني للميوزك. يعني ايه برضو انواع الميوزك؟ في ميوزك هادية، في ميوزك حزينة، في ميوزك تعليمية. انت بتبدأ تكتب مثلا موسيقى خلفية تعليمية. تعالوا نبحث عليها. هنروح على جوجل ترجمة وهنكتب موسيقى خلفية تعليمية بالمنظر ده، وهنقوم واخدينها كوبي. نروح تاني على البرنامج وهنقوم عاملينها بيست. يعني ايه باك جراوند ميوزك؟ يعني دي موسيقى انا بحطها في خلفية الفيديو ورا الكلام اللي انا بقوله والحاجات دي كلها. تعالوا كده نسمع الموسيقى التعليمية اللي هو جايبها لي. جايب لي موسيقى تعليمية يعني كتير جدا، وكل ما هنزل هلاقي كمان، وهكذا. انت بتبدأ تختار اللي انت عايزه. ممكن نبحث عن موسيقى رعب، ممكن نبحث عن موسيقى تحفيزية. ببحث عن الحاجة اللي انا محتاجها على حسب محتوى الفيديو. طيب في حاجة كانت في دماغي مثلا وبدور عليها هنا ما لقيتهاش، زي ما قلنا المواقع برضو التانية، زي مثلا اليوتيوب. باجي هنا وبكتب ببحث على اليوتيوب، بس بختار نو كوبي رايت، يعني بدون حقوق طبع ونشر. ده لو بحثت على اليوتيوب بالمنظر ده، وهيجيب لي برضو موسيقى كتير جدا. واقدر احملها بالطريقة اللي احنا عارفينها. بكتب قبل حرف الواي SS وبدوس تحميل بالشكل ده، سيف، وكده اتحمل عندي. ارجع تاني للبرنامج واجي هنا عند اكستراكت اوديو وابدأ اعمل امبورت وادوس كده على الفيديو ده، هيحولهولي لصوت بس اقدر استخدمه انا من غير ما يبقى فيديو بالمنظر ده. طيب برضو في مواقع تانية انا ممكن ابحث منها زي اللي ذكرناها في مواقع ملحقات المونتاج. طيب نيجي تاني حاجة عند الساوند افكت، وبرضو البرنامج جايب لنا حاجات كتير جدا نقدر نستخدم منها، ونقدر نبحث عن ساوند افكت معينة. طيب الساوند افكت بينقسم لأكتر من حاجة. في مثلا أصوات طبيعية
زي صوت رياح مطر الكلام ده، وفي أصوات يعني بشرية زي صوت مشي أقدام، صوت ضحك، صوت صريخ الكلام ده كله. وفي برضو بتنقسم معانا لصوت حيوانات وصوت شوارع الكلام ده كله. وبرضو عندنا أصوات الحركة الموشن جرافيك، الحاجات اللي احنا بنحركها في الفيديو. طيب بتنقسم معانا لإيه تاني؟ في أصوات انتقالات، يعني الانتقالات اللي احنا بنشوفها. ايه أشهر أصوات الانتقالات اللي احنا بنشوفها؟ طيب عندنا أصوات الجليتش، جليتش ساوند افكت. تعالوا كان اسمعوا. جليتش يعني تشويش، يعني بيستخدم في الانتقالة، في عرض حاجة الكلام ده. طيب تاني حاجة برضو مشهورة وهي الووش. تعالوا كان اسمع. طيب في حاجة برضو مشهورة، الكاميرا شطر، يعني صوت الكاميرا وهي بتلقط، برضو ده مشهور جدا. طيب لو رحت هنا برضو هلاقي حاجة اسمها ترانزيشن، فهو كده جايب لي انتقالات، أصوات انتقالات. انت بتبدأ تبحث عن حالة الفيديو والانتقالة بتاعته، وبرضه هحاول اسيب لكم ملف فيه اشهر اصوات الانتقالات اللي انت ممكن تحتاجها، وهسيب لكم ملف تاني فيه الاصوات دي بحيث ان انت ترفعها على البرنامج سواء الكاب كات او اي برنامج تاني. طيب لو قعدت ادور برضه في حاجة ما لقيتهاش هنا، ممكن اروح لليوتيوب وابدأ ابحث عن الساوند افكت اللي انا عايزه. يعني مثلا ممكن نبحث عن بيبر ساوند افكت ترانزيشن. تمام كده، نبدأ بقى نبحث عن الصوت بالمنظر ده. بنفس الطريقة نقدر نحمله ونبدأ نستفاد منه. وبس كده، شكرا ليكم، كان معاكم أحمد حمدي.